يا دكتور، انا بحس بشد جامد في رجلي سواء وانا ماشي او وانا قاعد. دي اكتر مشكله او من اكتر المشاكل اللي احنا بنقابلها مع مرضى الجلطات. بعد ما بتحصل الجلطه بيجي يقول لنا نفس الحاجه دي. طب ليه سبب الشد ده اصلا ونقدر نحله ازاي؟ هو ده اللي هنتكلم عليه. يلا بينا. اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد لينا. زي ما اتكلمنا كده ان احنا النهارده هنتكلم على الشد بتاع الرجل اللي ناتج بعد الجلطه. ايه اصلا الشد ده وبيجي ليه؟ مبدئيا كده بعد ما الجلطه بتحصل بندخل في الاول في الفلاسيد ستيج، اول مرحله اللي ايديا ورجلي مش بيبقوا بيتحركوا فيها خالص. ودي كده بتحس ان ايدك ورجلك عاملين زي الميه، يعني انا نايم مش عارف احرك لا ايدي ولا رجلي، وحتى لو حد جه يحركهم بيحس ان الايد والرجل ميه. ودي بنسميها عندنا فلاسيد ستيج، وده كده اي مريض جلطه او نزيف بيدخل فيها في الاول. بعد المرحله دي ما بتخلص وفي اثناء الفتره بتاعه التاهيل عشان نبدا نرجع للحركه الطبيعيه بتاعتنا بيقابلنا مشكله كبيره، هي مشكله الشد. مشكله الشد دي لازم نعرف في الاول سببها ايه. سبب الشد اللي بيحصل ده هو اختلاف اشارات اللي بتيجي للعضله بتاعتنا. كل عضله في الجسم ليها النظام بتاع الكنترول او التحكم بتاعها داخل عن طريق عصب بيغذي العضله يخليها تسير او تشتغل، وعصب تاني او ميكانيزم تاني يخليها يحصل لها انهبيشن او يثبط الحركه بتاعتها. الاثنين دول لازم يشتغلوا بكنترول معين عشان افضل اقدر اعمل الحركه بشكل سموز او شكل بسيط مع الحركه اللي انا بعملها. اللي بيحصل بعد الجلطه ان الميكانيزم ده كله بيختلف، فبيبدا المؤشرات او الاشارات اللي بتيجي من المخ بتاعنا للعضله اللي بتقول لها انها تهدى عشان اللي قدامها تشتغل تبدا تختفي، فتبدا العضله يحصل لها استثاره على طول على طول على طول على طول، فتدخل معايا في حاجه اسمها اسباستيستي او الشد. الشد ده بنلاقيه ان انت وانت قاعد بتحس ان ايدك عامله كده، او وانت قاعد بتحس ان رجلك مفروضه على طول او مخشبه بالمعنى العام، او اللي كل المرضى بيجوا يقولوا لنا، يقول يا دكتور انا حسيت ان رجلي مخشبه شويه. طيب احنا المفروض نعمل ايه بقى؟ وهل ده المفروض يجي ولا ما يجيش؟ لو احنا بصينا على طبيعه الديزيز ده او طبيعه المرض بتاعنا، فهو المفروض ان هو كده هيجي، او كده الكلام ده هيحصل. لكن في حاجات بتبدا تقلل الحاجات دي او تقلل الشد ده. يعني احنا عايزين نوصل في الاخر ان انا كمريض جلطه يبقى عندي الشد ده، بس انا عارف اتحرك كويس، عارف اتني رجلي كويس، وعارف اطلع السلم كويس والدنيا تمام. الشد وانس ان هو جه بيغير الشكل بتاع العضله نفسها. يعني العضله بتاعتي ربنا خالقها انها بتعمل استطاله كامله عشان اقدر ان انا افرد ايديا بالشكل ده، او ان انا اقدر افرد رجلي بالشكل ده. اللي بيحصل بعد الشد ان التكون العضلي نفسه يبدا يتغير، فتدخل في حاجه زي تايتنس او شد. الشد البسيط اللي بيحصل في الاول ده، فحس ان انا بعرف افرد، بس حاسس ان في حاجه مشدوده هنا جامد. اتفقنا؟ فلما احس الحاجه المشدوده دي اعرف ان انا داخل بقى في سكه الشد بتاعي اللي انا مش عايزه. طيب تعالوا نحلها بقى، او نقول احنا ممكن نحل ازاي الحوار بتاع الشد. زي ما احنا اتكلمنا وقلنا ده كنترول على العضله، فلازم ان احنا نشتغل على الكنترول بتاع العضله. اول حاجه المفروض ان احنا ناخد بالنا منها هي الاوضاع المعينه اللي انا بحط فيها نفسي بعد الجلطه، ودي بتبدا من اول مرحله الاي سي يو او الرعايه المركزه، وده اتكلمنا فيهم في فيديو كامل هنلاقيه في اللينك هنا، شوفوه اتفرجوا على كل البوزيشنز اللي ممكن تعملها عشان تمنع حوارات الشد دي. يبقى اول حاجه هنتكلم في حته البوزيشننج او الاوضاع المعينه اللي انا بحط فيها رجلي قبل ما الشد يظهر. بعد كده نقدر نعمل ايه تاني؟ نقدر في المرحله بتاعه الاي سي يو او الرعايه المركزه ان احنا نشتغل حتى لو انا هعمل باسيف رينج اوف موشن. يعني ايه باسيف رينج اوف موشن؟ يعني انا همسك رجل المريض بتاعي وهبدا ان انا احركها يمين وشمال واطلعها لفوق اتني ركبته وافردها. طب ده فايدته ايه؟ فايدته ان هو بيحافظ على الالاستيستي او المرونه بتاعه العضله، فتبدا العضله محافظه على الطول بتاعها، فيبدا الشد يقل معايا واحده واحده. بس لازم ناخد بالنا ان اثناء ما انا بعمل ده ما ينفعش ان انا اوصل لاخر الرينج، يعني ما ينفعش ان انا اروح ماسك ركبته واروح تانيها على الاخر وفاردها على الاخر، كده انا باذي مش بفيد. تالت حاجه ممكن ان احنا نعملها ان احنا نبدا علاج طبيعي، يعني في اسرع وقت ممكن. اول ما دكتور الميديسن او الدكتور المخ والاعصاب يقول لنا ان الدنيا كده ستيبل ويلا نبدا علاج طبيعي، نبدا على طول. ولازم ناخد بالنا ان العلاج الطبيعي اللي احنا هنعمله هيكون مخصص للاعصاب، يعني الدكتور اللي هيشتغل معايا ده يكون حد فاهم في الحته بتاعه الجلطات وبيعرف يشتغل الجزء بتاع السكته الدماغيه او جزء الجلطات وتاهيل ما بعد الجلطات. بدانا بقى العلاج الطبيعي بتاعنا والدنيا الحمد لله اتحسنت، بدانا ان احنا نقف على رجلنا والدنيا مشيت، بس برضه لسه في شد. خد بالك بقى ان في حاجات هنعملها في المرحله اللي هي كرونيك دي، يعني بعد ما يعدي عليك شهر شهرين تبدا تدخل في فكره الكرونيك ستيج، او اللي هو ايه، الجلطه عدى عليها مده. يعني اول حاجه فيهم ان انت وانت نايم على ظهرك، لو احنا نايمين على ظهرنا او انت بتستريح وانت نايم على ظهرك، لازم نحط مخده تحت الركبه، والمخده دي هتبقى تانيه الركبه حوالي 10 درجات بس. اتفقنا؟ يبقى انا هتني الركبه 10 درجات. ممكن يعني بالشكل اللي احنا حاطينه هنا كده نحط مخده تحت الركبه 10 درجات. دي بتعمل ايه او بتفرق في ايه؟ بتفرق ان هي محافظه على الجوينت ده او المفصل ده، ان هو محافظ عليه في وضع التاني، فما يخليش الشد
الشد يزيد معاك ايه، خصوصا في اوضاع النوم. هتقول لي انا بنام مثلا 6 7 ساعات، واكيد مش هفضل حاطط الرول. تمام، في حل تاني، ان احنا نتجنب ان احنا ننام على ظهرنا اصلا. بالعكس، مستحب ان انت تنام على جنبك، سواء جنبك اليمين او جنبك الشمال، او ان انت تغير ما بينهم. ليه؟ لان الوضع وانت نايم على جنبك رجلي كده كده هتبقى متنيه، فالشد ده هيبدا يقل معاك بالتدريج. هتصحى الصبح هتلاقي الشد بتاعك اهدى شويه من قبل كده. طبعا مع الحاجات دي كلها لازم ناخد ادويه، والادويه طبعا بيكتبها دكتور المخ والاعصاب بتاعنا. اشهر الادويه اللي بتهدي الشد دي هي الادويه بتاعه المصل ريلاكسنت او ادويه بسط العضلات. في منها انواع كتيره جدا، بتبدا من اقل نوع فيهم او ابسط نوع زي مثلا المالتي ريلاكس، لحاجات كبيره جدا زي الباكلوفين اللي ممكن معظمنا بياخده. وبنبدا نظبط الجرعه بتاعته عشان على حسب قوه الشد بتاعنا. يعني انا لو الشد عندي قوي فهاخد جرعه كبيره، لو الشد عندي قليل فانا هاخد جرعه صغيره. ولازم احدد الجرعات دي مع دكتور المخ والاعصاب بتاعي، لان الباكلوفين من اكتر الحاجات اللي بيحصل ادابتيشن عليها في الجسم او تعود في الجسم. لو انا اتعودت على الباكلوفين او نسبه التركيز اللي انا باخده، هفضل متعود عليها وهفضل واحده واحده ما تجيبش معايا نتيجه، هيبقى كاني بشرب ميه ما بعملش اي حاجه. فلازم نرجع للدكتور بتاعنا في حته الايه، الادويه دي. اقدر اعمل ايه تمارين ممكن تفيدني تفك الشد بتاعي ده؟ ممكن نشتغل على العضله الخلفيه. طب انا هبدا ازاي العضله الخلفيه؟ العضله الخلفيه ليها تمارين كتيره جدا ممكن تعملها مع دكتور العلاج الطبيعي بتاعك. بس الحاجات اللي انت ممكن تعملها، ممكن تتني رجلك عادي، تبقى قاعد زي ما احنا قاعدين كده، وتبدا تعمل تمرين الوقوف، ان انت تقف من على الكرسي. بس في الاول خد بالك ان انت هتعمل الحركه دي من على كرسي مرتفع، يعني تبقى رافع نفسك خالص بحيث الزاويه بتاعتك تبقى بسيطه، وتبدا ان انت ترفع تقف وبعد كده تقعد تاني على الكرسي. وحاول على قد ما تقدر ان رجلك الاثنين يبقوا في نفس السوى عشان تبقى محمل على رجلك الاثنين قد بعض. ونحاول برضو على قد ما نقدر ان احنا ما نكتمش نفسنا واحنا بنعمل التمارين، او في التمرين ده بالاخص، لان معظمنا عشان يطلع قوه كامله بيروح يكتم نفسه جامد ويطلع. دي من اكتر الحاجات اللي بتزود الشد، فاحنا مش عايزين حته كتم النفس دي خالص. هقول لك بقى على تريكايه ممكن تعملها في فكره كتم النفس. لما بنيجي نشتغل اصلا مع المريض بتاعنا وبنقول له ما تكتمش نفسك وانت شغال، بنلاقيه مع الوقت اصلا هو بيكتم نفسه غصب عنه. فاحنا نعمل ايه عشان ما يكتمش نفسه غصب عنه؟ بنقول له مثلا عد معايا كده التمرين، او اقرا الفاتحه، او اقرا اي حاجه تعرف تعملها، بحيث ان هو طول ما هو بيتكلم هو لازم ياخد نفس. طول ما انا بتكلم انا باخد نفسي، لكن لو انا سبته يشتغل كده هلاقي النفس عمال يكتم، وهلاقي الشد بتاعي بدا يزيد واحده واحده واحده، وهكذا. وانس ان احنا هدينا الشد ده وبدانا ان احنا نشتغل، والدكتور بتاعنا بدا الحمد لله يظبط معايا المشي بتاعي، وبدانا ان احنا نعمل التمارين بتاعه الوقوف من على كرسي عالي، وبدانا ان احنا ننزل واحده واحده الكرسي لغايه ما الحمد لله بقينا ننزل او نطلع من على كرسي بنفس المستوى اللي انا فيه ده. هبدا بقى تمارين الوقوف وتمارين المشي. في مرضى كتيره اول ما بتقف بتروح تحس ان رجله او صوابعه كلبشه في الارض كده. كلبشه الارض دي ليها اسباب كتيره، ودي ممكن نعمل لها فيديو لوحدها ونبدا نتكلم على كل المشاكل اللي ممكن تخليني اكلبش في الارض كده وحلها طبعا. تمام، بس من اهمها هي الشد ده. فلو انا وانا واقف حاسس ان رجلي مكلبشه في الارض، لازم نعمل الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها في الفيديو ده، اللي هي فكره البوزيشننج او الاوضاع اللي انا بحط نفسي فيها، ان انا ما انامش على ظهري كتير، ولو انا نمت على ظهري احط حاجه تحت الركبه عشان تكسر فكره الفرد ده، او ان احنا ننام على جنبنا بشكل اكتر واكتر واكتر، او ان احنا نعمل الباسيف رينج اوف موشن او الاوضاع اللي احنا بنحرك نفسنا فيها. كل الاوضاع دي مهمه جدا ولازم ناخد بالنا منها. بكده نكون اتكلمنا معاكم على الشد اللي بيجي للرجل، وكنا عاملين معاكم فيديو قبل كده على الشد بتاع الدراع، هتلاقوه في اللينك اللي موجود هنا، ادخلوا عليه وشوفوه. نشوفكم على خير ان شاء الله، مستنيين اي اقتراحات ليكم في الكومنتس، ونشوفكم على خير. وما تنسوش تدعمونا عن طريق عمل سبسكرايب وشير للفيديو. شكرا.